2025، جمعة مباركة، الله يرحم جميع الأموات ديالنا ويشافي المرضى إن شاء الله. اليوم كانت أنا والعائلة في مدينة مراكش، وإذا بي كندوز حدا واحد التكنة ديال الوقاية المدنية. واش غادي نقول لكم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. matériel، les ambulances وشي كاميونات ولاو فانيديين بالشمس. هما هادو اللي كنتكلم عليهم، les ambulances والكاميونات ديال la Panthère Rose ولا ديال باغي. اما شاحنات واقفين وقدامهم يمكن واحد 15 موتور ديال يمكن الناس اللي خدامين في الوقاية المدنيه. يعني دابا الا جات شي حاله طارئة غادي خصنا باش نخرجوا الكاميونات نقولوا نقلبوا على صحاب الماطر ولا نبداو نحيدوا الماطر عاد يخرجوا الكاميونات. هذه الاولى. ما بغيتش ندير لكم الفيديو باش ما نشريها حتى واحد. في الباب ديال الوقاية المدنية ثلاثة ديال الكاميونات. الا.